وبلاش تفتري على بنات الناس، وربنا يرزق الناس كلها. يا اخي ده انت بتبقى هتموت وتتجوزها يا اخي، تبقى هتموت يا اخي وتتجوزها يا اخي وتلف حواليها الدنيا كلها يا اخي عشان تاخدها يا اخي. انا بموت فيها، ده انا بعشقها، ده انا بحبها، ده انا بص انا مش هاخد غير دي، هي دي اللي في العالم كله، هي دي اللي انا هاخدها. يا اخويا بعد ما يتجوزوا وما يكملوش حتى 5 شهور، يا دي المصيبه السوداء، ما يكملوش 5 شهور امه وابوه يقعدوا يقولوا له يا واد روح للدكاتره، يا واد للدكاتره، يا واد يكون عندها حاجه، يا واد البت لسه ما حبلتش لغايه دلوقتي يا واد، اوعى يا واد تقعد وتصحى. يقوم الواد راح اسكندريه واسيوط ومصر وبورسعيد يا اخويا عشان يكشف يشوف الموضوع ده، احنا لسه ما كملناش يا واد، انت لسه ما كملتش 4 5 شهور تقعد تدور على الدكاتره. يا بنت خالتك يا واد اتجوزت يا واد وادها حبلت قبل مراتك. طب لا اله الا الله يا اخوانا، ده بتاع ربنا، احنا نقعد ندور من اول 5 6 شهور، نقعد بقى مصاريف على الدكاتره وادويه وتحاليل ومرار اسود ومصاريف، وفي الاخر يا اخويا بتيجي من عند ربنا، بتيجي من عند ربنا يا حاج انت والراجل، ده ملوش دعوه ده بالكلام اللي احنا بنحكي فيه، ولا دكتور ولا غيره، ده بتاع ربنا كله. وتيجي بقى للمصيبه الكبيره، الرهريت كله بقى في اللي جاي ده، راح المستشفى لقاها ولدت بنت، سكت، عمل صوان يا اخويا وجاب الناس تعز. ما هو مش راضي الراجل، مش راضي هو بحكم ربنا، ازاي يجيب بنات هو؟ دي مصيبه كبيره، اخواته كلهم جايبين صبيان، يجيب هو ازاي بنات هو يا اخويا؟ ما اصل البنات دي ما فيش منها ولا دكاتره ولا مهندسين ولا وزراء ولا وكلاء نيابه. المصيبه ان هو لم الدنيا كلها والبلد كلها وقاعد زعلان وخرب الدنيا، هو ازاي مراته تولد بيت؟ لا ده انا ممكن اطلقك فيها وجهتك سودا، ده انت كنت هتموت عليه. عمل مندر يا اخويا وخرب الدنيا يا اخويا عشان مراته جابت بيت يا واه. شفتوا المصيبه اللي احنا فيها؟ طب ده انت كنت داير مش لاقي ضفر عيل، يعني ضفر عيل يا اخي انت ما كنتش لاقيه وربنا رزقك ببيت، بتعمل كده وما تحمدش ربنا؟ طب خلاص روح اشنقها، روح يا اخويا بص، روح المستشفى يا اخويا وخدها كده واخنقها، انت اخنقها يا اخويا لغايه لما تجيب واد. يا اخي ده الطب يا اخي والعلم يا اخي بيقولوا ان الراجل السبب يا اخي، يا اخي حرام عليك تطلع العيب في الست يا اخي انها بتخلف بنات يا اخي، ده بتاع ربنا في الاول وفي الاخر يا عم. اخترع انت علم جديد يا اخي عشان تطلع العيب في الست في خلفه البنات يا اخي، هتطلع علم جديد يا اخوانا، واخد البنات يا اخي اللي بتراعي والديها يا اخي، يا اخي دي خلفه البنات دي رزق من عند ربنا يا اخي، يا اخي احمد ربنا يا اخي ان ربنا ادالك يا اخي، وبلاش تفتري على بنات الناس، وربنا يرزق الناس كلها.